بسم الله الرحمن الرحيم. دوت ان سبوت تقدم لكم مشروع الجديد Character Animation for Production، عبارة عن مشروع متكامل في كل مراحل العمل من modeling و UV texturing و rigging و animation و rendering. حنركز في هذا الجزء من المشروع على ال modeling. رح نستخدم ال tools المطلوبة لهذا ال character وعمله. حنتعلم كيف نجهز أول شيء الصور على المساقط، كيف نستخدم السكتشات ونقصهم على ال Photoshop ونوزعهم على المساقط داخل ال Maya، ال top view وال side view وال front view، ونستخدم بال perspective. رح نبدأ العمل بأن نعمل blocking لكل الشكل، إنه بكل مرحلة من العمل لازم يكون الشغل تحس إنه جاهز. يعني بالبداية يكون شكل بدون تفاصيل، شكل مجرد، وبعدين ندخل بالتفاصيل شوي شوي لإكمال هذا العمل. وكيف نعمل الجزء اليمين مثلا وبعدين نكمله على الجهة الشمال. وفي مواضيع كتير بتمنى انكم تستفيدوا منها وتكون فايدة لكم وتنشروها لغيركم، وأتمنى لكم التوفيق. ما بدي أطول المقدمة، خلينا نبدأ العمل مباشرة. هذا عمر قنديل يحييكم، والسلام عليكم.